أكتر من 170 مليون إنسان مصابين بيه في العالم، بيموت منه حوالي 400 ألف واحد في العالم كل سنة. مصر هي أعلى عدد مصابين بيه، العدد وصل ل 11 مليون مصاب، بيموت منهم 40 ألف كل سنة. مفيش عالم في الدنيا عارف يوقفه عند حد. النهاردة هنتكلم عن فيروس سي. السلام عليكم. جسم الإنسان بيتكون من مجموعة أجهزة، وكل جهاز فيه شوية أعضاء. العضو اللي هيشارك معانا النهاردة من الجهاز الهضمي هو الكبد. الوظائف اللي بيقوم بيها الكبد كتير جدا ومش موضوعنا دلوقتي، بس كفاية أقول لك إن هو والكلية اللي بينضفوا جسمك، وهو اللي بيصنع لك الدهون ويخزن لك السكر وحاجات تانية كتير قوي. أهو تخيل بقى لما الكبد ده يتكسر ويلتهب ويجيله تليف. الخرب ده أو التهاب الكبد اللي بنسميه هيباتيتس ممكن يكون نتيجة حاجة وراثية عادية جدا، أو ممكن يكون نتيجة شرب الكحوليات، أو أثر جانبي لبعض الأدوية، أو الفيروسات الكبدية اللي منها فيروس سي بدل حلقتنا النهارده. أول فيروس اكتشفوه بيجي من الكبد بيجي من الأكل الملوث، وعشان هو أول واحد سموه فيروس A، وده خفيف وفي الغالب جهازك المناعي بيقدر يخلص عليه لوحده من غير أي مساعدات. بعدها اكتشفوا فيروس بيهجم على الكبد برضه سموه فيروس B. الفيروس ده كان من أخطر الفيروسات في العالم لحد ما عملوا له تطعيم تقدر تروح تاخده من هيئة المصل واللقاح، وغالبا معظم الشباب أخدوه في المدارس وهم ما يعرفوش، لكن الأحسن تروح تتأكد اللي أنت أخدته عشان مهم جدا. بعدها اكتشفوا البطل بتاعنا النهارده. في الاول ما كانوش يعرفوا ده ايه، فسموه الفيروس اللي لا هو ايه ولا منه بيه، لحد ما طلع واحد عبقري بصراحه قعد يفكر كده لحد ما سماه سي، اللي هو يعني ايه بي وسي وكده يعني. باقي الفيروسات الكبديه بالمره بقى هي دي واي، يعني الفيروسات الكبديه متسميه بالتسلسل A B C D E. خلينا متفقين من اولها كده ان احنا ما ينفعش نقول على نفسنا ان احنا عالجنا فيروس من غير ما نعمل له تطعيم. على سبيل المثال شلل الاطفال كان في فتره معينه بلوى وقرفنا معاه، لحد ما الحمد لله عملنا له تطعيم. دلوقتي ما بقتش تسمع عنه غير نادر لان اتكون عندنا مناعه ضده، لكن فيروس سي لحد النهارده لسه ما عملنالوش تطعيم، فهيفضل مجرينا وراه ونقعد نعمل له علاج، ويفضل يسيب واحد ورا التاني لحد ما يطلع عالم ابن حلال كده يعمل له تطعيم، ويبقى فيروس سي بالنسبه لنا هم ونزاح. لكن لحد ما نعمل التطعيم ده تعالوا نتعرف شويه على فيروس سي. عندك من اسمه كده فيروس سي، اهو تخيل ان فيروس دي في حد ذاتها كلمه رخمه. يعني انت عندك العلماء لحد النهارده مش قادرين يحددوا ده كائن حي ولا لا، لان هو بره جسم الكائن اللي بيصيبه اي شيء، حاجه كده ملهاش اي مظهر من مظاهر الحياه، وسبحان الله اول ما يدخل جسم الكائن بتاعه سره بيبقى باتع وبيبقى مدوخ العلماء كلهم وراه. طب دي كلمه فيروس سي دي بقى اخبارها ايه؟ احنا قلنا دي ترتيبها في وسط A B C D C ترتيب. لو خدنا فيروس سي على بعضها كده هنلاقي ان هي شيء او كائن او ايا كان حي مش حي، المهم ان هو عرفنا معاه. الفيروس ده من جواه الماده الوراثيه بتاعته RNA بوزيتيف سنس، حواليها اول غلاف ليه اللي هو الكبسيد، والاثنين على بعض بنسميهم نيوكليو كابسيد، وبيحوطهم من بره خالص الغلاف الثاني اللي هو الانفلوب. الاغلفه دي علشان تحمي الفيروس، وكمان بيبقى عليها المفاتيح اللي هتفتح الخلايا الكبديه بعد كده. فيروس سي ده بقى مش نوع واحد ولا اثنين، ده 7 انواع، لكن المشهور في مصر هو النوع الرابع. طب الفيروس ده بيوصل للكبد ازاي؟ فيروس سي لا بيجي لا من الاكل ولا من الشرب، مش هيجيلك فيروس سي غير لما دمك يختلط بالفيروس مباشر، زي مثلا لما يتنقل لك دم متحمل بالفيروس، او انك تكون مجروح بايدك وتلمس دم فيه فيروس، او انك تروح لدكتور سنان ما عندوش ضمير في تعقيم ادواته، او مثلا تروح لحلاق بيضحك عليك ويرش لك كحول كده، ولا يغير لك الموس ويقول لك انا كده نضفته لك. بص هو بيغير لك الشفره بس، لكن الاداه كلها ملوثه، فيا اما يجيب لك واحده جديده خالص يا اما تروح بعدتك، وده الاحسن مش في الحلاقه بس، في اي حاجه تانية. يعني الست الحامل في احتمال برضو تنقل الفيروس منها للجنين. طب وانتقال الفيروس ما بين الزوجين؟ بصوا هو انتقال الفيروس لازم بيكون عن طريق الدم المباشر، لكن في احتمال برضو ان هو يتنقل عن طريق العلاقه الجنسيه، لكن الاصل فيه هو اختلاط الدم المباشر بالفيروس. طب دلوقتي المريض والسليم هيتعاملوا مع بعض ازاي؟ للاسف معاملتنا مع الشخص المصاب بنحس فيها ان احنا قرفانين منه اكتر ما احنا خايفين على نفسنا. اول ما نسمع ان هو عنده فيروس سي نرجع خطوه كده ونقول له معلش وربنا يشفيك، ونخاف ناكل معاه او نلعب معاه او نسلم عليه او حتى نتعامل معاه. بصوا بقى، الاكل، الشرب، السلام، اللعب، التعامل، اي حاجه من الحاجات دي مش بتنقل المرض طول ما دمك ما اختلطش بدمه. وكل واحد فيكم عنده ادواته، معلقته، فوطه، فرشه سنانه، مكنه حلاقته، وطبعا الحاجات دي على مستوى الاسره برضه. ما هو مش عشان احنا اخوات وده بابا ودي ماما يبقى احنا نستخدم كلنا نفس الفوطه، او انت والحاج تستخدموا نفس الموس. لا يا حبيبي، كل واحد ليه ادواته، مش علشان فيروس سي بس، ده في حاجات بلاوي اكتر ممكن تتنقل بينكم. طب لو انا المريض اتعامل مع الناس ازاي؟ اولا لازم تغطي اي جرح عندك علشان ما تعديش حد، وبرضه تستخدم ادواتك الشخصيه علشان ما تنقلش المرض لغيرك، وتابع مع دكتور كويس واطمن، لان نسب الشفاء من
فيروس سي دلوقتي تطمنك قوي. تعالوا نتكلم بجد بقى، ازاي نعرف ان احنا مصابين بفيروس سي؟ انت واحد رايح تعمل تحليل وظائف كبد ولقيت الانزيمات مهيبره منك على الاخر، او الدكتور شاكك ان انت عندك فيروس سي، او رايح تكشف على نفسك عادي جدا، او مثلا في شغل دلوقتي بيطلب تحليل لفيروس سي. تعالى لي بقى افهمك اللي هيحصل، بس شغل المخيله معايا شويه. تخيل معايا كده لو جبت سرنجه كبيره ورجعت بالزمن ليوم 6 اكتوبر سنه 73 الساعه 2 الظهر، واخدت عينه من الناس اللي موجودين في سينا في اللحظه دي وحللتها، كنت هلاقي ايه؟ اهم حاجتين هلاقيهم كان جنود من الجيش المصري وجنود من الصهاينه. فانا بنتيجه التحليل دي اقدر احكم ان مصر في اللحظه دي كانت مصابه بالصهاينه، وان الجيش دلوقتي حالا بيحارب. جيت انا بعد ما انتصرنا والصهاينه خرجوا ب3 4 سنين كده، اخدت عينه من نفس المكان وحللتها برضه، هلاقي ايه؟ هلاقي جنود مصريين بس. ده مش معناه اننا مصابين، انا ما شفتش جنود العدو، بس ده معناه اننا كنا مصابين وحاربناهم وانتصرنا عليهم وفضلنا هناك عشان نأمن حدودنا. خد نفس الكلام ده وطبقه على تحليل فيروس سي، بخلاف اللي انت ممكن تاخد عينه ولا تلاقي فيها لا جيشك ولا جيشه. جيشك هو الاجسام المضاده او الانتي بوديز، وجيشه فيروس سي العدو بتاعنا. لو سحبت العينه وما لقيتش فيها لا جيشك ولا جيشه يبقى انت سليم وما حصلتلكش اصابه قبل كده. لو رحت تحلل ولقيت الاجسام المضاده بس ما تتخضش، ده جيش، روح دور على العدو الحقيقي اللي هو فيروس سي. لو لقيته يبقى انت مصاب بفيروس سي، روح تابع مع دكتور كويس. ولو ما لقيتهوش الف مبروك يا ابو جرب، ده في فيروس حاول يهزر معاك بس انت جهازك المناعي قفشه من قفاك. ولو انت كنت مصاب قبل كده بفيروس سي وانت بتتابع بالتحاليل لقيت الفيروس اختفى، روح اتاكد هو مستخبي ولا لا. فيروس سي في حته لقم كده، ممكن وهو قاعد في دمك عادي وانت عارف ان انت مصاب يروح يستخبى في كرات الدم البيضاء، تروح انت تدور عليه ما تلاقيهوش في الدم، فانت بتعمل تحليل اسمه تريبل بي سي ار، ده بتروح تدور عليه وهو مستخبي في كرات الدم البيضاء. لو ما لقيتوش انت الحمد لله خفيت، لو لقيته يبقى انت لسه هتكمل شويه مع الدكتور. فبنسيبنا بقى من كل اللي فاتوا دول ونمسك في الراجل اللي راح عمل بي سي ار وشاف الفيروس فعلا في دمه. بص يا عم الحاج، مش معنى ان انت رحت وشفت فعلا الفيروس في دمك ان انت تاخد العلاج على طول. عشان نفهم الموضوع ده كده ببساطه افتكر معايا اي فيلم اكشن اجنبي، تلاقي في اول الموضوع عربيه شرطه دوريه عاديه جدا فيها 2 ضباط عاديين من اللي بيلبسوا طاقية الكاوبوي دول، بيحاولوا يقبضوا على المجرمين. والله لو عرفوا 100 فل و10، الاثنين الضباط بيفرحوا وياخدوا ثقه في نفسهم، ولو شافوا نفس المجرمين دول تاني هيعرفوهم ويعرفوا ازاي يقبضوا عليهم. طب لو ما عرفوش ولقوا المجرمين دول مسلحين وبيضربوا عليهم نار وشكلهم عصابه متدربه، لهم بيتكلموا في اللاسلكي يطلبوا الدعم، يوم يجي مكانهم جنود برضه لكن حاجه تانيه خالص، اسلحه وخوذ ومدرعات وقوات خاصه وموال تاني خالص. كالعاده تعالوا نطبق المثل ده برضه على موضوعنا. احنا عندنا فترتين للمريض بفيروس سي، اول مرحله الاكيوت فيز، تاني مرحله الكرونيك فيز. المرحله الاولى او الاكيوت فيز دي بيبقى فيها الجنود من النوع الاول، واحنا جنودنا اسمهم الاجسام المضاده او الانتي بوديز. قدامهم حاله من الاثنين، يا اما ان هم يخلصونا من الفيروس ده على طول، يا اما ما يقدروش يخلصوا منهم ويدخلونا في المرحله الثانيه او الكرونيك فيز اللي بيطلع فيها نوع الجنود الثاني او الانتي بودي الثاني. فاكر تحليل الانتي بودي اللي انا كلمتك عنه من شويه اللي كان بيوريك جنودك وجنود العدو؟ هو ده التحليل اللي بيعرفك انت في انهي مرحله من المرض. والله لو لقيت الانتي بودي بتاعتك من النوع اي جي ام معناها ان انت لسه في الاكيوت فيز، ولو لقيتها من النوع اي جي جي معناها ان انت دخلت في الكرونيك فيز. وعشان كده قلت لك ان انت مش لازم تاخد الدواء اول ما تعرف ان انت عندك الفيروس، لان انت لازم تعرف انت في انهي مرحله من المرض. لان انت لو لسه في مرحله الاكيوت انفكشن في الغالب الدكتور بيسيب جهازك المناعي ياخد فرصته، جايز هو يقدر يخلص على الفيروس لوحده، وساعتها هيتكون عندك مناعه ضد الفيروس وهيبقى كأنك مطعم التطعيم اللي احنا مش عارفين نعمله. لكن لو انت عمال تحلل اول باول والدكتور متابع معاك ولقاك داخل في الكرونيك انفكشن هيعرف ان انت محتاج مساعده من بره وساعتها هيدخل بالادويه. طب ايه اللي ممكن يفرق واحد عن التاني؟ ليه انت الفيروس ممكن تخف منه من المرحله الاولى وانا الفيروس يكمل معايا؟ بص، هو الجهاز المناعي عندي غير عندك، ممكن اللي انت تقدر تعمله الجهاز المناعي ما يقدرش يعمله. وبعدين ما تنساش ان كميه الفيروس اللي هنتعرض لها هتفرق، يعني مثلا واحد مجروح في ايده ولمس الفيروس غير واحد لما يتنقل له دم فيه فيروس. حتى لو نفس المناعه ونفس كل حاجه كميه الفيروس نفسه اللي داخل جسمك هتفرق. طب العلاج اللي هناخده ده ايه قصته بقى؟ هو ده ان شاء الله اللي هنقوله المره الجايه عشان الفيديو ده ما يطولش اكتر من كده. ما تنسوش تقولوا لنا رايكم في الكومنتات واستنوني في الفيديو الجاي. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.